السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم كيفاش تخدموا الملاقيه ديال الجلابه، كيفاش نبداو الجلابه من الاول. بسم الله، غادي نبداو. هادي دابا عندي الجلابه بحال هكا، هذا هو الوجه، انا خدمت القدام ديالها هو هذا، طلعته بالكرميطه. ودابا غادي نبداو. اول حاجة كنبداو لها هي من الكتف. الكتف دابا خدمت هذا الجهة الاخرى، دابا بقى لي هاد الجهة هادي. الكتف كنبداو بسم الله. هذا هو التركيز، هذا هو الكتف، هذه الجهة الامامية، وكاينه الجهة الخلفية، هي هذه هي الجهة الخلفية. دابا نلصقوهم بالابره وعادي نبداو. انا لصقتهم بالابره، دابا غادي نبدا. دابا هذه هي الكتف، الجهة ديال الكتف هي هذه، وهذه الجهة ديال القلب فين ما كنتلصقوا القلب، العنق يعني. بسم الله نبدا. عندي الخيط مبروم على 3، انا كنخدم بالخيط على 3. بسم الله نبداو. كنستمر بحال هكا، ضربه في الثوب، ضربه في النص ديال الدقة، وضربه في جهة اخرى ديال الثوب. الدقات خصنا نجيبوهم شي شوية مقادين. ما نهزوش بزاف في الثوب، دائما الملاقيه ماشي تهز بزاف في الثوب باش كتجي زوينة وعاطيه المنظر مزيون. كنستمر بحال هكا حتى كنكمل هاد الكتف هادي. كنستمر حتى كنساليها كاملة بلا ما نطول عليكم الفيديو، نساليها ونرجع باش نوريكم كيفاش تلصقوا لكم في الكتف. انا ساليتها دابا كاملة، كنخلي الطويه ديال العنق اللي كتجي في القلب نخليها. كنمشي دابا غادي نصايب جهة اخرى اللي هو الكم، كيفاش غنلصق الكم. غادي نفك بعدا هادي لصقه بالباري. كندور الثوب ديالنا بحال هكا على المخدة. دابا هذه هي الدورة ديال الكم. نشبرها بليباري. كنجيب الكم ديالي وكنقسمو بحال هكا، كنطويه في النص ديالو، نطويه مقاد مزيان. النص ديالو هو اللي غنعملو مع الكتف، وهذا النص كنديرو دابا مع الكتف بحال هكا. نلصقوه حتى هو بليباري، نشدو بليباري في المخدة اللي كنخدم عليها. وكنبدا نخدم هي هادي. كنبدا شوية من جهة اخرى، نتوما عاد تشوفوا باش بعيدة شوية على هذا. صافي في الدقيقة الاولى وكنبدا ضربه في الثوب وضربه هكا حتى كنشد الخيط ديالي، ضربه في الوسط وكنضربها عاوتاني في الثوب. كنستمر بحال هكا مع الكم مع الدورة ديال الكتف حتى كندورها كاملة، حتى كنجيبها بحال هكا مع التركيز ديالها. دابا نسالي الجهة الاخرى باش نمشي نوريكم الجهة الاخرى حتى هي بنفس الطريقة، غير كندورو بالسده اللي كنخدم عليها وصافي. دابا غادي نمشي للجهة الاخرى، كندور غير المخدة بحال هكا، وكنمشي منين ما بديت الخدمة الاولى وكنكمل عاوتاني الخدمة ديال الدورة ديالي بحال هكا باش ما كيجيش باين منين بديتي الخدمة. نشدوها بعدا بالباري. منين ما بديت كنضرب الدقة ديالي الاولى، ضربه في الوسط، صافي كنستمر بحال هكا تنكمل الدورات ديالي كاملين حتى كنوصل ديال التركيز، وكنكمل الشركة ديالي ديال الجلابه عادي. المهم هاد القنيته هادي اللي فيها شي شوية المشكل، بنادم كيقول لك ما كتعرفش مثلا كيفاش تبدا ولا هذا، فهذه طريقه سهلة. وما كيجيش العيب بزاف. كتجي الخدمة مفينيه وزوينه. نتمنى الفيديو يكون مفيد، بالصحة والراحة.